صباحكم مبروك ان شاء الله. جيت اليوم حبيت نقاسم معكم une nouvelle recette. Bon, c'est une pâte اللي درناها ensemble déjà, c'est la pâte à choux. درنا بها les éclairs, mais اليوم حنخدموا le Paris-Brest. Le Paris-Brest, c'est une pâtisserie française معروفة. تندر بلا بات à choux. بصح لا ديفيرونس سي ما تجيش كيما لي زيكلير، ما يجيش فيها لو غلاساج من الفوق. حتشوفوها معايا وشنو جو في لا موديفيي ان بو باسكو انا الباري بريست تاعي حنديرها كوم غاتو دانيفرسير. اليوم سي لانيفرسير دو مون ماري، دونك كوم il est diabétique j'ai préféré opter pour une pâte à choux. علاش لا بات à choux elle n'est pas trop sucrée et tout، دونك قلت نخدم بها. دوك نبداو مع المقادير. واش نسحقوا للباري بريست؟ نسحقوا 250 مليلتر نص ماء ونص حليب. نسحقوا 200 غرام نتاع بيض، انا جاتني 4 حبات. نسحق 100 غرام تاع مارغارين. نسحق aussi 150 غرام دو فارين لا فاني. ونسحق مغرف تاع ماكله سكر. هذه بور لا بات شو تاعنا. وكي نوجدوها نديروها ندهنوها من الفوق بالبيض ونديرو عليها لي زامون ديفيلي. Vous voyez ماشي كما لا بات شو اوردينير. واش نحتاجو تاني؟ نحتاجو اون بوش ادوي بيان سور. دونك نبداو واش نديرو عندنا هنايا 250 مليلتر بين حليب وماء. نوريكم هكذا. واش نديرو عليها الزبده ديالنا. فوالا راني وازنه كلش. واش نديرو تانيك مغرف نتاع السكر. فوالا لا فاني نخليها ومن بعد ونروحو نحطوها فوق النار حتى تذوب ونعاود نولي. شوفوا هنايا هاي اللي دابت الزبده ياك. واش نديرو هنايا مع الحليب؟ الفرن مازال شاعل. ندير اون بون كويير نتاع لا فاني. راني حبيتها بيان بارفومي. وندير الفارينه نتاعي لهنا كامل اور دو فو. نخلطها هكا ونعاود نردها قدامكم. علاش ديروها اور دو فو؟ باش ما تغلبكمش. ودوك نعاود نردها في الفرن وتشوفوا معايا. هايليك نبدا نخلط فيها نشف في لاباط ديالي حتى تولي لي اون سول بول وتديطاشا كما درنا لاباط شو هكذا حتى سو ديتاش وتولي اون سول بول. ونعاودو نتلاقاو. هايليك لاباط شو تاعنا نبداو نضربوها باش نقصوا لها شويه سخانه. من بعد نبداو نزيدو في البيض. عندنا 200 غرام تاع البيض نديروهم كاملين. هكا نكملو نخلطو حتى تولي لنا اون بات ليس. هاي ليك لاباط اللي تحصلنا عليها. دوك نعمرها في لابوشادوي تاعي ونتلاقاو. هاي ليك لاباط ديالي داكوغ. درتها في البوشادوي تقبتها. دوكا انا راني حابه نديرو ان سيركل هكذا. نسيي نجيبو مسقم بيسك قلت لكم انا حابتها كوم طاغ دانيفرسير. بسم الله نديرو لو بروميير سيركل. ما يجينيش ان سيركل مدور مليح جو مون فو سما. بسم الله. لاباط تخرج واحد هاكم تشوفوا تجي هايله تجي ليجير. هذا هو لو باري بريست. كنت تقدروا ديروه لا جاني شويه معوج مي ما عنده حاجه. كنت تقدروا ديروها دي باري بريست صغار. نزيد لا دوزيام بات لو دوزيام سيركل هكذا باسكو حابتها تجيني شويه خشينه. فوالا
ودوكا لا تروازيام نديرها من الفوق هكذا. فوايي هذه هي. ندير هنايا جونغ دو بوتيت ديكو بيسك انايا قلت لكم حنديرها كوم غاتو دانيفرسير هكذا. واش كفاتني برك فوالا باش ما تقعدليش لاطاط هكذاك نرميها. فوالا نزيد نعصرها مليح. شوفوا انا لو ساكل تاعي ما جانيش بيان فيني مي جو مون فو. نتوما ولا حبيتوه يجيكم بيان فيني ماليتكم انا جاني اوفال ماليتكم غير فو ديسيني. انا راني مزروبه لانيفرسير مع العصر ودوكا راهي الظهور الدن وانا مازال ما درتوش. دونك هذا هو شوفوا درتو بشكل بيضاوي. دوكا واش نديرو نخلطو البيضه تاعنا هادي سا ديفير على لا بات اشو. عندي هنا حبه بيض فوالا ندهن من الفوق الباري بريس تاعي هكذا. لو فوغ ديالي راهو ديجا يسخن ندهنو مليح. هنا عندي دي كاكاوتي فيلي هي دو بريفيرونس دي زاموند نديرو هكذا من الفوق ونروحو نوجدو لا كريم ديالنا. فوالا دوكا هكا انا نروح نديرها طيب ونوجدو مع بعض لا كريم. دوكا نوجدو الكريمه ديالنا. بون حنخدم قدامكم كلش. انا نسحق نسريتلا نتاع ليكيد يسمى حليب ولا حليب وما ولا. بون انا لا كريم تاعي نورمالمون هي كنديرو الباري بريس نديرو لا كريم براليني. انا حنوتيليزي كريم لو غو انانا. دونك نتوما لي كريم كيما نقول لكم دائما سي با اون سيونس اكزاكت نتوما واش حبيتو. بيس حبيت انايا لا كريم لو غو تاعها انانا. دونك الحليب هدايا نخلط له الانانا حتى نوصل نص ريتله. ولا ما كفانيش بيان سور نكمل بالحليب. كنزيد لو جو دانانا لا ما كفانيش نكمل بالحليب. لا خصني شويه او خصني شويه برك نكمل بالحليب. لي زنانا هذوك نخليهم نحطهم لداخل. فوالا عندي نص ريتله حليب. انا راني دايره حليب ولو جو دانانا هذاك بوغ لو غو. دوك نخدم كل حاجه قدامكم. واش عندي تاني؟ عندي ندير 4 كويير سوب دو سكر نورمالمون صح. انا ندير 3 كويير قلت لكم mon mari c'est un diabétique donc malgré que حياكل une petite tranche بصح j'évite. 3 cuillères à soupe تاع سكر 2 cuillères à soupe bien pleines نتاع لا مايزينا. شتو هذيك الحبه تاع البيض اللي من قبل درنا منها هذيك نديرها. à chaque fois ni نعطيكم une nouvelle façon de préparer la crème genre de crème pâtissière. دوك نخلط لو تو بارد في بارد داكور. نزيد لا فاني ونحطها فوق النار. فوالا ونحطها فوق النار تعقد. هاي ديك لا كريم تاعنا. شوفوا دوك واش ندير نفرخها لا فيلم او كونتاكت ونخليها تبرد بيان. من بعد نزيد لها 100 غرام دو بور حتى ل 150 باش تولي لنا اون كريم موسلين. شوفوا جات بيان ليس بيان بال. الحلاوه قلت لكم انا نقصت اللي حبها حلوه بزاف يزيد اونكور لو سكر.
باسكو بال 3 كويير سوب ما تجيش حلوه، سورتو كنزيدو الزبده. دوكا انايا نفرغها نفيلميها او كونتاكت ونحطها تبرد، من بعد نتلاقاو باش نكملوها. هاي ليك لا كريم تاعي دوكا بردت، شوف غير بالفوي تضربوها، ما تسحقوش باتور ولا. دوكا باسكو علاش عندي زبده تاعي بحراره الغرفه، عندي هنايا 100 غرام نديرها ونخلط بيان ونعاود نخليها تزيد تبرد واحد ربع ساعه، لو طون اللي يسمى لو غاتو تاعي يطيب ويبرد تاني ونعاودو نتلاقاو. درك هكذا نعاود نخلطها بيان، تحبوا بالباتور ولا كيما انا حنخدم بلو فوي. داكوغ، ونعاودو نخلطوها مليح تمتزج الزبده هاديه مليح، نزيدو نخلوها تبرد ومن بعد نعمروها في لابوشادوي ونعاودو نولو نتلاقاو. هاي ليك باغي بريست تاعي كي وجدت، شوفوا انا خليتها حمرت شويه زياده ما يهمش بيسكو جافو ان بو كروستيونط. دوكا كي تبرد نقطعها ولا كريم ديالي راهي واجده. هاي ليك راني بديت ندير في لا كريم تاعي، عمرتها شوفوا، قسمت باغي بريست ديالي نديرو ان بوشاج هكذا باش من بعد تبان. فوالا شتو سي تري سامبل، ça donne donc un très bon gâteau. دوكا انا مازالت لي لا كريم، دونك جو بريفير نزيد لهنا دي روزاس هكذا باش يجوني باينين. كي نحط الفوقاني ديالي تاع باري بريست هكا، ومن بعد ندير، انا قلت لكم خدمت بين كريم انانا، دونك ابخي نحط لا كريم، نحط لي زانانا ديالي على الانتيريور. فوالا هادي جوست باش كي نبوزي الفوقاني تبان شابه كوا. دوك جو بوز مي زانانا ونعاود نولي لكم. هاي لي كملت لا كريم ديالي اللي قعدت لي باش ما تقعدش واش ندير بها ابخي. دوكا جو بوز مون سيركل هذا من الفوق ديليكاتمون ونعاودو نتلاقاو. جي بوزي ميم مي زانانا. هاوليك مون باري بريست راهو واجد كما راكم تشوفوا، انا درتو جيون باري بريست هذايا. جو بو با لو كوبي ميتنون باسكو قلت لكم سي بور ان انيفرسير، دونك حتى من بعدا كي نقطعو نكوبي وهي توسا نعاود نوريه لكم. نتمنى تجربوا لا غوسيت وتعجبكم. الا عجبتكم بيان سور تدعموني بلايك وتشاركوا القناه مع لي زامي ديالكم. تحتاجوا حاجه راكم تلقاوني في جروب فيسبوك غوسيت ايكونوميك رابيد ولا لمة العائلات بالسمير وحسن. aussi sur ma page Instagram Cuisine Leila Ziane ou la TikTok aussi Cuisine Leila Ziane. Comme vous pouvez me contacter directement sur mon compte Facebook Leila Ziane. هكا نقول لكم صحه قهيوتكم والله يفرقنا بلا ذنوب ان شاء الله.